الوداد في الصداره. الوداد في الصداره. وكان عن جداره. mérité. المقابلة ديال مكناس عجبتني بزاف. مكناس لعبوا مع الوداد، مازال ما كانش مسجل عليهم حتى اصابه. لعبوا ثلاثة المقابلات ما تسجلش عليهم. مكناس صعيبة في الملعب ديالها. برافو، بدات كت équilibra الوداد، خاصة وسط الميدان وخاصة واحد اللعاب، لان شفتو قبل انايا ضد الزمامره في الملعب، كنت دخلت شفتو physiquement شوية باقي ماشي هو هذاك، هو باكاسو. باكاسو دار ماتش كبير. ولكن بدا كيرجع physiquement بشوية بشويه. اولا من غير ما كندويش على الهدف، التسديده اللي دار وسجل، ولكن الخدمة اللي كيدير وسط ال terrain، عرفتي شحال كي couvrir، شحال كيقطع، généreux في l'effort. donc bravo، الوداد دارت، هذا هو الحق. هو احسن لقطة اللي كاينه في المقابلة هو الوقت اللي مكناس بغاو يديروا. هذيك هي الجمهور. ولكن زعما باقا 0-0 بغيت. لا ولكن بانوا لك من الاحترافية كيف كاينه. لا ولكن اللي مهم هو مثلا الوداد، الوقت اللي عاوتاني ديما كنقولها، فرقه خص يكون عندها un grand gardien. الوقت اللي احتاجت ال gardien ديالها لقاتو في جوج كواري واعرين بزاف. وحده راه طاح وناض وراه. هذيك الصعيبه. تعكل في هذاك اللي طايح. وناض الاخرى اللي masqué وجبدها بيدو، جوج كواري زوينين. والهنوري راجع، برافو ليه. ولكن en contrepartie نتكلموا حتى les joueurs ديال la défense ديال مكناس، كنظن بان يعني des espaces اللي خلاو ديال ال marquage ما كانش سميتو. quand même راك لعب مع des joueurs، شنو وكاسو la force ديالو سميتو، يعني كتخلي تقريبا شوارع. مكناس ملي تماركا عليها البيت surtout الاول خرجت تلعب، ولكن الوداد القوة ديالها ان ما ركناتش الوراء، au contraire استغلوا دوك les espaces اللي خلات مكناس على عين. ونرجعوا le gardien de but، كي effectivement ملي كتكون عندك بغيتي une grande équipe، كيكون عندك un grand gardien de but في الوقيته اللي كتحتاج وكتلقاه. يعني حبس مكناس من le retour، يعني الكره اللي جبد masqué وجبدها بداك le réflexe، يعني خلى الوداد في سميتو. aussi il faut aussi féliciter surtout les attaquants اللي ما كانوش كيبخلوا ب les efforts، حتى اللاعب لورش. لورش، يعني tout le temps محن l'équipe ديال مكناس. à chaque fois tu trouves، à chaque fois خلق لي مشكل. يعني مكناس باغا ترجع في النتيجة ولكن دائما خايفين. la finition ديال البيت، اللقطة كيفاش ضربها. ولكن ضروري نهضروا على واحد اللاعب اللي من ماتش مورا ماتش من la Coupe du Monde تيبرهن انه كيتحسن ولاعب في المستوى مفيد. جوج les passes décisives في هذا الماتش، والماتش اللي فات ماركا فيه بيت. كيفاش déborda على l'arrière gauche ديال الفريق نادي مكناس في هذيك الكره. انا قلت او واش كيدير؟ وعطاها en retrait. donc كانوا مجموعة من اللاعبين في الوداد اللي كانوا مفاتيح اللعب. par contre ثاني لقطة بعدا كنشوفها من نفس اللاعب، balle arrêtée كتماركا على الوداد من بيت بعد الماتش ديال يعقوب منصور في هذا الماتش هذا. ولاعب اللي عنده تجربه، les erreurs ما خصوش يديرهم. كان يدير خطوة يطلع غيخليه hors-jeu. هو اللاعب ابو الفتح. يدير خطوه، même pas خطوه، غير شويه. يعني كتنسى كتسهى. اللعابه هذه اللي بغيت نقول لك انا، حيت normalement le joueur intelligent واللي ما كيشوف شيء ما كيبقاش، يعني le regard ديالو غير مع البالون ولكن مع la ligne ديالو، خاصو يت aligna مع les joueurs ديالو. واش عبد الحق، واش دابا بهذا المستوى بهذا l'âge هذا. غادي تقول له راه خاصو يتعلم ضعف التكوين. بطبيعة الحال بان لاعب وكتنادت عليه كاع الفريق الوطني وانه يدير هذه الاخطاء بحال هذه غير مقبوله. ولكن السي راه ابتدائي ديال الكره. يا سي روح لي، هذه c'est une remarque، c'est une remarque من حق، لان normalement un joueur، surtout un axial، normalement راه toujours الى واحد الوقت في les entraînements راه فتح en tant que latéral، l'axe central مع les latéraux كيديروا لهم قنبه باش كيشدوهم، باش يطلعوا كاملين، كيهبطوا كاملين. حتى هو. non، كيوليو مقادين في le jeu ديالهم. c'est une façon de travailler كانت. لا، تبقى la concentration بحال ديك الكره يعني. خصو يكون هو ال patron ديال هو اللي كيسير la ligne. صح، وانت كدير اخطاء بحال هكاك. كنت لاعب البرازيلي اللي لعب معاه في غياب ديال بارت، اللي ما عرفتش يمكن هو شي اصابه، في الاخر دار ماتش مزيان. honnête، دار match honnête، هذا هو الحق. النادي المكناسي رغم الهزيمه، شوف فريق اللي كيبان لك بانه عنده شخصيه. لا، عنده شخصيه، والوداد في هذيك المقابلة يستاهل يربحوا. نعم. لا، الوداد يستاهل، ولكن الاخطاء اللي دارت خصوصا surtout الدفاعيه، اخطاء دفاعيه. الهدف الاول بهذيك الطريقة ديال الهوات ما كيديروش بهذاك الشكل هذاك. ثانيا الشوارع اللي كاينه في la défense. تخرجوا يقلبوا على ماركي. تكلمتي غير le premier but، normalement انا ما je sais pas، انا surtout l'axe central ولا اش كيكادري والسيد وصل لك ل 20 متر وانت مازال كتكادري، اش خاصك تخرج normalement كتحجب الرؤية على اللاعب، ما تخليش يضرب، وهما كيتسناو في السيد عنده une bonne frappe، ضربها راه جابها.